غادي نشوفو les relations de comparaison pour les fonctions positives. Une fonction f est positive sur un intervalle i si et seulement si, quel que soit x من i, f de x est supérieur ou égal à 0. Théorème, soit f une fonction continue par morceau et à valeur réelle positive sur un intervalle soumis ouvert à b à la borne b, où a est réel et b est réel au plus l'infini. L'intégrale de a à b de f de x dx est une intégrale convergente si et seulement si la fonction qui est associée à grand X, l'intégrale de a à grand X de f de x dx est majorée sur ab. C'est-à-dire, quel que soit, il existe un réel m, quel que soit grand X, un élément de ab, l'intégrale من a grand X de f de x dx est inférieure ou égale à m. Dans le cas où la fonction qui est associée à x, l'intégrale de a à grand X de f de x dx n'est pas majorée sur ab, l'intégrale من a b de f de x dx est égale à plus l'infini. Alors, il est quand la fonction majorée à ce que l'intégrale convergente, il est quand n'est pas majorée à ce que l'intégrale divergente ou quand c'est plus l'infini. Un autre théorème, يعني تقريبا راه فحالو, soit f une fonction continue par morceau sur un intervalle, هاد المرة AB soumis ouvert à la première borne A, où A est réel, au moins l'infini, et B est réel. Alors l'intégrale من a b de f de x dx est une intégrale convergente si et seulement si la même fonction est majorée sur la fonction qui est associée à x, l'intégrale من grand x ل b. لأنه normalement a هي اللي كاينة لتحت وحنا هنا عندنا المشكل في a, donc غادي نعاودو a plus grand x est majorée sur l'intervalle AB, et dans le cas où la fonction n'est pas majorée, l'intégrale est égale à plus l'infini. Alors نحاولو نبينو هادشي هذا. نبداو بالأولاني، غنديرو غير الأولاني والثاني راه بنفس الطريقة ممكن تعاودو بوحدكم. Alors supposons que la fonction qui est associée à t, أنا مكنبغيش نستعمل هاديك grand x, كندير t, la fonction qui est associée à t, l'intégrale من a ل t de f de x dx est majorée sur l'intervalle soumis ouvert AB. La fonction نسميوها مثلا j. Alors puisque f est positive, alors شنو هي la monotonie de la fonction j? Est-ce que j'ai là une primitive de f? F continue par morceau AB ou positive. Donc la fonction j elle est croissante. Alors la fonction j est croissante sur l'intervalle AB. Donc la fonction j croissante AB est majorée d'après le théorème de la limite monotone. شفناه كاين في لي سويت وكاين حتى في لي فونكسيون. شنو تيقول ليا؟ Donc la fonction j admet une limite finie quand t est envers b. Donc j admet une limite finie en b. Et la limite finie هي la valeur de l'intégrale. شفنا بلي l'intégrale est convergente إلا كان j عندها une limite finie في b. Et donc l'intégrale من a ل b de f de x dx est convergente. دابا الحالة إلا كانت هاد لا فونكسيون j n'est pas majorée، في هاد الحالة كنعرفو بلي إلا كانت j n'est pas majorée croissante، donc la limite في b راها infinie، et donc l'intégrale est divergente. alors غادي بلا ما نكتبوها، وخاصنا نكتبوها المهم أنا قلتها أوغالمون، وبالتالي كنستنتجو بلي l'intégrale غادي تكون convergente si et seulement si la fonction j est majorée. رانا بينا équivalence واخا مدرناش دوبل امبليكاسيون، راه ديتو البال مزيان راه حنا درنا اون ايكيفالونس. بالنسبة للدوزيام تيوام، الفرق بينه وبين الأول هنا عندي انترفال اوفير
من جهة الأ، ولا فونكسيون نبدل هنايا، هاد المرة لا فونكسيون جي كاينة إكس لتحت أولا تا كاينة لتحت، لذلك شنو غادي نديرو هنايا؟ نعطيكم غير ليدي. نورمالمون غادي نخدمو على لا فونكسيون كي اسوسيي تي، لانتيغرال من تي ل بي دو اف دو إكس دي إكس. هادي شنو كتساوي؟ هي موا لانتيغرال من بي ل تي دو اف دو إكس دي إكس. الوغ إلا كانت لا فونكسيون اف بوزيتيف كيعني بلي هاد لا فونكسيون هادي راها كروسونت، ومع هاد المو هادي غتولي ديكروسونت، دونك سيت فونكسيون est décroissante. دونك إلا كانت هاد لا فونكسيون هادي ماجوري، فهادشي كيعني بلي هاد لا فونكسيون هادي راها مينوري. لا فونكسيون كي اسوسيي تي لانتيغرال من بي ل تي دو اف دو اكس دي اكس غادي تكون مينوري. دابخي لو تيوريم دو لا ليميت مونوطون، بالنسبة لأون فونكسيون ديكروسونت إلا كانت مينوري راه غتكون عندها اون ليميت فيني في أ. إلا كانت ني با مينوري كيعني بلي غتكون عندها اون ليميت انفيني في أ. متفقين؟ هادي هي الفكرة لي غادي نعتمدو عليها هنايا. هنا ما فصلتش لا ديمونستراسيون مزيان، ولكن راه عطيت ليدي اون جينيرال. غادي نشوفو دابا ان اوتر تhéorème، soit f et g هاد المرة deux fonctions continues par morceau et valeur réelle positive sur l'intervalle semi-ouvert AB, où A est réel et B un réel au plus l'infini. On suppose que pour tout réel x de AB, on a f de x inférieur ou égal à g de x. On a deux cas. Si l'intégrale من A B de g de x dx est convergente, alors l'intégrale من A B de f de x dx est convergente. Si l'intégrale من A B de f de x dx est divergente, alors l'intégrale من A B de g de x dx est divergente. كيفاش نعقل على هادشي هذا؟ غادي نجيو لهاد لينيغاليتي هادي f de x صار من g de x. هادي غير طريقة باش نعقلو ليها. إلا كانت الانتيغرال ديال جي كونفيرجونت، اف صغر منها، دونك حتى هي غتكون كونفيرجونت. شي حاجة كونفيرجونت وهاد اف هادي صغر منها، دونك حتى هي غتكون كونفيرجونت. هادشي مصحيحش رياضيا، مصحيحش هادشي. هادي اون ميثود باش نعقلو على هاد القضية هادي. إلا كانت اف ديفيرجونت و جي كبر منها، دونك حتى هي غتكون ديفيرجونت. هاد لاناليز هذا صالح فاش كنديرو لو تيوريم دي جوندار نورمالمون. قريب شوية لو تيوريم دي جوندارم، ولكن لو تيوريم دي جوندارم راه كيهضر غير على لا ليميت، هنا راه كنهضرو على لانتيغرال. داكشي علاش قلت لكم هادي غير اون ميثود باش نعقلو لهاد القضية. متفقين؟ دابا نحاولو نديرو لا ديمونستراسيون. الوغ هاد المرة غادي ناخدو دو فونكسيون اف اي جي اللي كيحققو لينا هاديك لينيغاليتي f de x inférieur ou égal à g de x. Alors supposons que, quel que soit x compris entre a et b, f de x est inférieur ou égal à g de x. نبداو بالحالة الأولى. Si l'intégrale من a ل b ديال g de x dx converge. نستعملو لو تhéorème précédent. شنو تيقول لي لو تhéorème précédent؟ أنا خدامين في انترفال دو تيب AB سومي أوفير من جهة البي، دونك غادي نخدمو بلو بروميير تhéorème. Alors كيقول لي هذا بلي لا فونكسيون كي اسوسيي تي لانتيغرال من A ل T ديال g de x dx est majorée sur l'intervalle AB. متفقين؟ Donc, il existe M, un réel, quel que soit T compris entre A et B, l'intégrale من A ل T ديال g de x dx est inférieur ou égal à M. دابا نمشيو لهاد لينيغاليتي هادي وندخلو l'intégrale. On a l'intégrale من A ل T ديال f de x dx
est inférieur ou égal à l'intégrale من alt ديال g de x dx. بالنسبة لهاد t هادا راه كبر من a صافي. دونك يعني الانتيغرال مغاديش يقلب ليا الترتيب حيت هاد t كبر من a. هاد الانتيغرال من alt ديال g de x dx inférieur ou égal à m. إذن هادشي شنو كيعطيني؟ كيعطيني بلي لا فونكسيون كي اسوسيي t l'intégrale من alt de f de x dx inférieur ou égal à m. Majoré, نكتبو est majoré. Est majoré. Et d'après le théorème précédent, l'intégrale من a b de f de x dx est convergente. لأنه le théorème précédent راه فيه équivalence. إلا كانت la fonction majorée راه l'intégrale convergente وحتى العكس. إلا كانت l'intégrale convergente راه la fonction majorée. هنايا راه استعملنا l'implication الأولى في هاد le passage و l'implication الثانية في هاد le passage. بالنسبة للثانية لا ميم شوز. هاد المرة غنفترضو بلي l'intégrale ديال f هي لي ديفيرجونت. Alors si l'intégrale من a b de f de x dx est divergente ou diverge, d'après le théorème précédent, la fonction qui est associée t, l'intégrale من a b de f de x dx n'est pas majorée, هاد la fonction نسميها f majuscule و هاد la fonction هادي نسميها g majuscule. شوف معايا. La fonction grande f n'est pas majorée. و ديجا كنعرفو بلي grande g كبر من grande f. دونك grande g حتى هي غتكون n'est pas majorée. صافي. Donc cela implique que grande g n'est pas majorée. Et donc l'intégrale من a b de f de x ou de g de x dx diverge. ولهنا tout simplement كنا ناخدو la contraposition ديال هاد الأولى استلزام مضاد للعكس. Alors P implique Q, la contraposition ديالها هي Q bar implique P bar. Alors شنو هي la négation ديال هادي؟ هي l'intégrale de f de x dx est divergente. شنو هي la négation ديال هادي؟ l'intégrale de g de x dx est divergente. Et donc غادي نحصلو على la deuxième. Une remarque, il a remplacé l'intervalle AB soumis ouvert à la borne B ou l'intervalle soumis ouvert à la borne A, غادي يبقى عندنا les mêmes résultats. صافي. alors ماشي مشكل يكون l'intervalle مفتوح من جهة A أو مفتوح من جهة B. نشوفو un exercice. Alors on pose I égale à l'intégrale de 1 plus l'infini de dx sur 1 plus ماشي x carré هنايا x puissance 4. La première question. Montre que I est convergente. Deuxièmement, calculez I. Alors هذا بحال l'exercice précédent. السؤال الثاني تيطلب مني نحسب. إذا أنا ما خصنيش نحسب عاد نقول الانتيغرال كونفيرجونت. خاصني نبينها كونفيرجونت بعدا بشي طريقة. عاد من بعد نشوفو نحسبوها وغادي نتأكدو بلي راها فعلا كونفيرجونت. هنا غادي نستعملو لا كومباريزون. دابا السؤال هو كيفاش يمكن لنا نستعملو هاد لو تيوريم هذا اللي فيه لا كومباريزون اونتر دو فونكسيون. يعني مثلا أنا السؤال تيطلب مني نبين واحد الانتيغرال راها كونفيرجونت. إذا هنا خاصني نقارن مع اون اوتر فونكسيون جي. لكن شنو هي هاد لا فونكسيون جي اللي غادي نقارن معاها؟ أنا عندي لا فونكسيون اف. بغيت نبين بلي الانتيغرال ديال اف كونفيرجونت أو لا ديفيرجونت. خاصني نقارنها مع اون اوتر فونكسيون جي. هاديك لا فونكسيون جي شنو هي؟ Tout simplement, on compare avec les fonctions de Riemann. Ou les fonctions اللي كاينين في les intégrales de Riemann. يعني on compare avec la fonction qui est associée x 1 sur x puissance alpha avec alpha un réel. شنو غادي نديرو هنايا؟ معاش غادي نقارنو هاد لا فونكسيون اللي هي
la fonction qui est associée à x, 1 plus, ou 1 sur 1 plus x puissance 4. Alors on pose pour x supérieur ou égal à 1, f de x égale à 1 plus, ou 1 sur 1 plus x puissance 4. Tout simplement هذه كنلاحظ أنه ممكن نقارنها مع la fonction 1 sur x puissance 4. باينة هذه. Alors on sait que quel que soit x, 1 sur 1 plus x puissance 4, قبل خاصنا نقولو بلي la fonction f est positive. La fonction f est à valeur positive ou la positive. Et d'autre part, quel que soit x, l'intervalle 1 plus l'infini, 1 sur 1 plus x puissance 4 est inférieur ou égal à 1 sur x puissance 4. Alors on a le même numérateur. Le dénominateur de f كبر من le dénominateur de la fonction 1 sur x puissance 4. من جهة أخرى شنو كنعرفو؟ كنعرفو بلي l'intégrale من 1 plus l'infini de 1 sur x puissance 4 dx est convergente. لأنه شفنا بلي هاد l'intégrale هادي converge si et seulement si alpha est supérieur strictement à 1. وهنا غادي نفتحو واحد القوس entre parenthèses كيفاش نحفظ les intégrales de Riemann. شوف معايا l'intégrale الأولى من 1 plus l'infini إمتى غادي تكون convergente؟ إلا كانت ألفا كبر قطعا من 1. باش غادي نعقل عليها؟ tout simplement l'intégrale من 1 plus l'infini donc t كبر من 1 ولا x كبر من 1 بحال هكا نعقل عليها. هادي غير طريقة باش نعقلو ليها. عندي هنا من 1 plus l'infini نتفكر الانترفال 1 plus l'infini دونك كبر من 1 دونك ألفا خاصو يكون كبر قطعا من 1. أما رياضيا ما عندها حتى شي علاقة بهادشي لأنه هاد من 1 plus l'infini هاد راه الانترفال اللي فيه x لا فاريابل ديال الانتيغرال ما عندهاش علاقة بهاديك ألفا. قلنا غير طريقة باش نحفظو. الانتيغرال الثانية من 0 ل 1 دونك هنايا x صغر من 1 دونك هاد الانتيغرال هادي est convergente si seulement si alpha est inférieur strictement à 1. هادي une méthode pour apprendre les résultats ديال هاد لي théorèmes. نرجعو لا كيسيون ديالنا. عندي هنايا alpha égale à 4 الانتيغرال من 1 plus l'infini دونك alpha باش تكون هادي convergente خاصو يكون alpha supérieur strictement à 4 est supérieur strictement à 1 donc l'intégrale est convergente. نكتبو entre parenthèses intégrale de Riemann. Ça fait? Donc, d'après le théorème de comparaison des fonctions positives, l'intégrale من 1 plus l'infini de 1 sur 1 plus x puissance 4 est convergente. La deuxième question me demande de calculer la valeur exacte de i. Alors, on a الطريقة شنو هي؟ كيف ما كنعرفو changement de variable, intégration par partie واخا مازال ما شفناش l'intégration par partie في les intégrales généralisées وديجا خدمنا بها ولكن واخا هكاك فيها واحد اللعيبة زايدة ما تيهمش يعني ما كاينش فرق changement de variable, intégration par partie, le calcul direct كيف ما شفناه في les intégrales dans un segment هما نفسهم القواعد اللي كاينين في les intégrales généralisées غير هو كنحترمو الترتيب ديال الدرس يعني واحد الحاجة مازال ما شفناهاش مثلا ديك لا ريلاسيون لو شال حتى هي راه هي نفسها ولكن غير واحد الحاجة مازال ما شفناهاش كنفضلو ما نديروهاش حتى نانونسيو لو تيوريم ونديرو لا ديمونستراسيون ديالو عاد يمكن نستعملوه. ما علينا دابا بالنسبة لهاد لا فونكسيون كيفاش غادي نحسبو لها الانتيغرال ديالها. هادي اون فراكسيون راسيونيل. إذن شنو هي الفكرة؟ هي لا ديكومبوزيسيون اون إليمون سامبل. بالضبط هاد لا فراكسيون راسيونيل كنا يمكن درنا لها لا ديكومبوزيسيون اون إليمون سامبل ديجا في ان اكزارسيس. الوغ هنا كل الطريقة ديالو
مثلا كأننا نديرو la décomposition en éléments simples dans C de x, et après on passe à la décomposition dans R de x. La méthode هي أننا نشوفو les dénominateurs conjugués ونضربهم في بعضياتهم يعطيونا la décomposition dans R de x. هنا بطبيعة الحال سواء يكون عندنا ln ولا يكون عندنا l'arc tangente. الوغ هذه هي الطريقة في هذه الحالة هذه. الوغ نديرو هذا المثال هذا ماشي مشكل نديروه. الوغ décomposons la fraction rationnelle نردو البال الفرق ما بين une fraction rationnelle و une fonction rationnelle. fraction خصنا نكتبوها بهذا الشكل هذا q de x كبيرة قال 1 sur x puissance 4 plus 1. الوغ شنو غادي نديرو؟ أول حاجة خصنا لي بول يعني لي غاسين ديال لو دينوميناتور x puissance 4 شنو هو؟ plus 1 هو x carré au carré plus هنا ممكن نحدو لي غاسين يعني شنو هما لي غاسين نديرو هاد الطريقة هادي. وهذه الطريقة اللي كنت باغي ندير حتى هي صالحة ولكن غنديرو الطريقة اللي كتصلح ديما منتعاملوش مع ان كا بارتيكولي. Alors نقلبو على لا سوليسيون أولا لي سوليسيون ديال ليكواسيون x puissance 4 égale à moins ça. Alors x puissance 4 égale à l'exponentielle ip. Alors x شنو كتساوي؟ كتساوي هنايا نورمالمون واحد في l'exponentielle ip. Alors كنديرو لا راسين كاتريام دو 1 ديال لو موديول فور l'exponentielle i pi sur 4, alors pi sur n, alpha sur n, plus 2 kp sur n, avec k est compris entre 0 et n-1, et 0 et 3. Donc, je nomme les solutions. On a l'exponentielle i pi sur 4, on a l'exponentielle i pi sur 4 plus 2pi sur 4, et plus pi, l'exponentielle i 5pi sur 4, on a l'exponentielle i pi sur 4 plus 4pi sur 4, la blesse pour k égale à 1. Je ne sais pas 2pi sur 4 est pi sur 2. Donc, pi sur 4 plus pi sur 2 il y a 3pi sur 4. من بعد pi sur 4 plus pi اللي هي l'exponentielle i 5pi sur 4 ثم finalement l'exponentielle i pi sur 4 plus 2 fois 2 il y a 4 on a déjà عوضنا avec cap 2 من بعد 3 6pi sur 4 اللي هي 3pi sur 2 donc l'exponentielle i pi زائد 6pi يعني 7pi الأربعة. Donc, la factorisation de x puissance 4 plus 1 تعطيني x moins l'exponentielle i pi sur 4 fois x moins l'exponentielle i 3pi sur 4 fois x moins l'exponentielle i 5pi sur 4 fois x moins l'exponentielle i 7pi sur 4. ملي كنوصلو لهاد ليطاب هنا سوا نمشيو نحدو لي كويفيسيون غولاتيف ا شاك بول اولا باش نسهلوها غادي نشوفو لا باريتي دو سيت فراكسيون و نشوفو لا رياليتي بمعنى الا كانت هادي اون فراكسيون ريال يعني لي كويفيسيون اللي مضروبين في اكس بويسونس سون دي ريال هنا كنقولو بلي لا فراكسيون اي ريال و الا كانت لا فراكسيون بير اولا امبير. هاد جوج الحوايج هادو كيساعدوني باش دغيا نحدد لي كويفيسيون وبالتالي دغيا نحدد لا ديكومبوزيسيون اون اليمون سامبل. اول حاجه تلاحظوا بلي لا فونكسيون اولا سيت فراكسيون اي بير دونك لا فراكسيون كيو اي بير. علاش؟ لانه كيو دو موان اكس كتساوي كيو دو اكس دونك كيو دو موان اكس كتساوي كيو دو اكس ثم
قبل غادي ناخدو بعدا قبل غادي ناخدو لا décomposition. Il existe A, B, C, D, des réels, ماشي des réels, des complexes, tels que 1 sur x puissance 4 plus 1 كتساوي A sur les premières parties polaires, exponentielle i pi sur 4, plus B sur x moins l'exponentielle i 3 pi sur 4, plus C sur x moins l'exponentielle i 5 pi sur 4, plus D sur x moins l'exponentielle i 7 pi sur 4. قبل ما نكمل ديجا شفنا في لي بولينوم بلي إلا عندي ان بولينوم ا كويفيسيون ريال فراه ضروري كتكون عندي اون راسين اي سا راسين كونجوغي. يعني مثلا هنا كاين ليكسبونسيال اي بي سور 4 راه كاينه لا راسين كونجوغي ولا لو كونجوغي ديال ليكسبونسيال اي بي سور 4 راه حتى هو اون راسين دو اكس بويسونس 4 بلس 1. اذا هنا في هاد الثلاثه هادو راه كاينه ليكسبونسيال اي موان بي سور 4 لأنه لو كونجوغي دو ليكسبونسيال اي بي سور 4 هو ليكسبونسيال موان اي بي سور 4. ولكن فين هو هنايا؟ ما باينش. الوغ خاصنا نبينوه. نورمالمون علاش ما تيبانش؟ لأنه كتكون مزيودة دو بي ولا منقوصة دو بي، ولا بصفة عامة مزيودة دو كابي ولا منقوصة دو كابي. حنا كنعرفو بلي في ليكسبونسيال كومبلكس فاش كنزيدو دو كابي ولا نقصو دو كابي ما كيتبدل والو. كنهضرو على ليكسبونسيال اي فاش كنزيدو دو كابي ولا نقصو دو كابي ما تتبدلش لا فالور ديالو. إذا هاد 7 بي سور 4 7 بي سور 4 إلا نقصنا منها دو بي شنو تعطيني؟ 7 بي سور 4 ناقص 8 بي سور 4 اللي هي موان بي سور 4. دونك هاديك 7 بي سور 4 راه هي اي موان بي سور 4. دونك كنستنتجو بلي هاد 3 بي ل4 و 5 بي ل4 راه وحدة فيهم هي الموان ديال الآخر. إذا هاد 5 بي ل4 كيف نعوضها؟ بناقص 3 بي ل4. كاين ليكم تحققو من هادي. ناقص 3 بي ل4 إلا زدنا على 2 بي يعطيني 5 بي ل4. غادي نرجعو دابا لهاد لا ديكومبوزيسيون ونعاودو. تبقى ليا أ سور إكس موان ليكسبونسيال إي بي سور 4 بلوس بي سور إكس موان ليكسبونسيال إي 3 بي سور 4 بلوس سي سور إكس موان ليكسبونسيال إي موان 3 بي سور 4 بلوس d sur x moins l'exponentielle i moins pi sur 4. أول حاجة غادي نستعملو la réalité de q. Alors q est une fraction réelle ou là q appartient à r de x. فاش غادي نفعل هاد القضية؟ دونك f de x كتساوي شوف معايا غادي نمشيو نشوفو les coefficients associés à deux pôles conjugués. مثلا pi sur 4 moins pi sur 4. Alors إلا كانت هادي هي أ فهاد دي راه هي موان أ. صافي دي عفوا ماشي موان أ دي هي أباغ. دي هي أباغ. ولا ميم شوز بالنسبة لهاد بي مع سي. بي راه هي سي باغ ولا سي هي بي باغ. دونك اف دو إكس هي أ sur x moins l'exponentielle i pi sur 4 plus b sur x moins l'exponentielle i 3 pi sur 4 plus b bar sur x moins l'exponentielle i moins 3 pi sur 4 plus d a bar sur x moins l'exponentielle i moins pi sur 4. Donc d'abord, on a utilisé la réalité de la fraction rationnelle q. D'abord, نشوفو la parité. قلنا q est une fraction paire. يعني f de moins x كتساوي f de x. نمشيو نحسبو f de moins x. f de moins x تساوي a sur moins x moins l'exponentielle i pi sur 4 plus b sur moins x moins l'exponentielle i. نقادو الحساب من الأول بلا ما نبقاو نكتبو بزاف. الوغ موان نطلعو الفوق تبقى عندي هنا x plus l'exponentielle i pi sur 4 ياك plus ou le moins b sur x plus l'exponentielle i 3 pi sur 4
moins b bar sur x plus l'exponentielle i moins 3pi sur 4 plus le moins a bar sur x plus l'exponentielle i moins pi sur 4. ومن جهة أخرى هادشي كيساوي f de x اللي هي a sur x moins l'exponentielle i pi sur 4 plus b sur x moins l'exponentielle i 3pi sur 4 plus b bar sur x moins l'exponentielle i moins 3pi sur 4 plus a bar ou la a bar sur x moins l'exponentielle i moins pi sur 4 هنا plus هنا fois moins. حنا كنستعملو لا باريتي ومن بعد l'unicité de la décomposition en éléments simples. لكن دابا معنديش حق ندير ليدونتيفيكاسيون. علاش؟ لأنو شوفو معايا لي بول متشابهينش. نورمالمون خاص يكونو لي بول هما باش يمكن ليا ندير ليدونتيفيكاسيون دي كويفيسيون. اي الوغ شنو ندير هنايا؟ هادو اللي فيهم بلوس خاصني نردها موا. كيفاش نردها موا؟ تو سامبلومون غادي نضرب في موا جوج المرات. الموا الأولى نخليها، الموا الثانية ندخلها في الإكسبونسيال، لأن الموا الثانية هي الإكسبونسيال إي بي. هذه هي الفكرة. لكن كان خاصني نديرها في الأول قبل ما ندير هاد كتساوي. نحيدو هادشي هذا، بعد نديرو هاد القضية. ألوغ كتساوي موا أ sur x moins l'exponentielle i pi sur 4 plus pi اللي هي 5 بي ل4 ياك 5 بي على 4 وقلنا شنو هي 5 بي ل 4 غنعاودوها بموان 3 بي sur 4 صافي موان b sur x plus ولا موان l'exponentielle i pi زائد 3 بي ل 4 بي زائد 3 بي لربعة هي 7 بي لربعة. قلنا 7 بي لربعة باش غنعاودوها بموان بي لربعة. من بعد موان بي بار سور إكس موان ليكسبونسيال إي بي ناقص 3 بي لربعة اللي هي بي لربعة. فينالمون موان أ بار سور إكس موان ليكسبونسيال إي بي ناقص بي لربعة هي 3 بي لربعة. دابا نديرو ليدونتيفيكاسيون. شوفو معايا اف دو اكس وشوفو اف دو موان اكس. مثلا نشوفو هاد لو بول هذا اكس موان ليكسبونسيال موان 3 بي سور 4 هنا فوق منو موان ا صافي وهنايا وفي الاخرى موان 3 بي سور 4 فوق منو بي بار. دونك موان ا كتساوي بي بار. هادي اول حاجة. من بعد نشوفو موان 3 أو موان بي سور 4 هنا عندي موان بي بي سور 4 هنا عندي أ بار دونك موان بي كتساوي أ بار. من بعد نشوفو بي سور 4 عندي موان بي بار كتساوي أ. هادو راه هما نفسهم كيتعاودو نفس الحاجة كتعاود صافي. موان أ كتساوي بي بار إلا دخلت بار في الجهات بجوج تعطيني موان بي كتساوي أ بار دونك راه نفس الحاجة. إذن أهم حاجة موان أ كتساوي بي بار صافي. يعني شنو كتساوي بي؟ شنو كتساوي بي هي موان أ بار صافي. دابا نرجعو نعاودو. دونك خديت شي حاجة من لا رياليتي وخديت شي حاجة من لا باريتي. قلنا هاد لا باريتي و لا رياليتي راه ممكن منستعملوهمش غير هو إلا مستعملناهمش غادي يكون عندنا بزاف ديال الحساب. دونك اف دو اكس كتساوي أ sur x moins l'exponentielle i pi sur 4 plus b sur x moins l'exponentielle i 3 pi sur 4 قلنا b شنو هي moins a bar. نديرو plus moins a bar من بعد plus b bar هي moins a sur x moins l'exponentielle i
moins 3pi sur 4. Et finalement, plus a bar sur x moins l'exponentielle moins pi sur 4. فاش نفعتني لا باريتي ولا لا رياليتي؟ في بلاصة ما نمشي نقلب على ا ونقلب على بي ونقلب على سي ونقلب على دي، يكفي نقلب على ا. و ا كيفاش نقلب عليه؟ بالطريقة العادية. ا هو اف دو اكس فوا اكس موان، كنشوف ا فوق منو تحت منو شنو؟ تحت منو اكس موان ليكسبونسيال اي بي سور 4. كنضربها في اف دو اكس لوغسكو اكس ايكالا ليكسبونسيال اي بي سور 4. لكن هاد الطريقة هادي طويلة بزاف، فيها بزاف ديال الحساب، لذلك غادي نستعملو الطريقة الثانية. هاد كيو هادي كتساوي بي على اف، ولا هاد لا فراكسيون هادي نسميوها اف كتساوي بي على كيو. دونك شنو كتساوي هاد ا هادي؟ تو سامبلومون كتساوي بي ديال لا راسين اللي هي في هاد الحالة ليكسبونسيال اي، ندير لو بول بي سور 4 مقسوم على كيو دو ليكسبونسيال اي بي سور 4. بالنسبة لبي عندنا هنا هي واحد، كيو هي اكس بويسونس 4 بلوس ا. دونك شنو كتساوي بي دو ليكسبونسيال اي بي سور 4؟ هي واحد. عفوا كيو بريم هنايا ماشي كيو بريم. كيو إيكال x puissance 4 plus 1, donc Q' il y a 4x puissance 3. Donc l'image de l'exponentielle i pi sur 4, il y a exponentielle i 3pi sur 4. غادي نضرب في l'exponentielle i pi sur 4 الفوق والتحت باش يبقى واحد الاختزال. غتولي هنا l'exponentielle i 3 بي ل4 زائد بي ل4 اللي هي l'exponentielle i de pi ماشي de pi 3pi sur 4 plus pi sur 4 هي pi plus pi sur 4 هي pi. l'exponentielle i pi هي موان 1 تبقى هي لتحت موان 1 والفوق l'exponentielle i pi sur 4. صافي دابا نمشي نعوض. دونك فينالمون اف دو اكس كتساوي، هنا عندي ا موان ا بار موان ا بار، كلهم غتكون في ماد موان 1 سور 4. الوغ غادي نخرجها برا، موان 1 سور 4 غادي نخرجها برا فوا تبقى عندي ليكسبونسيال اي بي ل4 مقسوم على اكس موان ليكسبونسيال اي بي ل4 بلوس ليكسبونسيال اي بي سور 4 بار راه هي ليكسبونسيال اي موان بي سور 4 مع هاد الموان هي موان ليكسبونسيال اي موان بي سور 4 sur x moins l'exponentielle i 3pi sur 4 plus moins a. déjà يعني ناقص واحد الأربعة خرجنا برا، دونك تبقى عندي moins l'exponentielle i pi sur 4 sur x moins l'exponentielle i moins 3 pi sur 4. Et finalement a bar l'exponentielle i moins pi sur 4 sur x moins l'exponentielle i moins pi sur 4. دابا يلاه درنا لا ديكومبوزيسيون دون سي دو اكس، مازال خاصنا ندوزو لا ديكومبوزيسيون دون ار دو اكس. دونك كيفاش غادي نديرو؟ كنمشيو نشوفو لي بول كونجوغي ولا لي بول اللي فيهم اسوسيي ولا لي بارتي بولير اسوسيي لي بول كونجوغي، وغادي نضربو داكشي لي بارتي في بعضياتهم. الوغ هنا تبقى عندي موان 1 سور 4 فوا هادي اللي فيها x موان بي سور 4 فوا هادي اللي فيها x موان ليكسبونسيال موان اي بي سور 4، غادي نجمعوهم. الوغ شنو تعطيني؟ تعطيني ليكسبونسيال اي بي ل4 فوا x موان ليكسبونسيال اي موان بي سور 4 بلوس ليكسبونسيال اي موان بي سور 4 فوا x موان ليكسبونسيال اي بي سور 4. هادشي هذا مقسوم على x moins l'exponentielle i pi sur 4 fois x moins l'exponentielle i moins pi sur 4 plus من بعد غادي نشوفو 3 pi sur 4 مع moins 3 pi sur 4. Alors x moins l'exponentielle i 3 pi sur 4 fois
x moins exponentielle i moins 3pi sur 4. ثم هنا غيبقى عندي moins l'exponentielle i moins pi sur 4 fois x moins l'exponentielle i moins 3pi sur 4 moins l'exponentielle i pi sur 4 fois x moins l'exponentielle 3pi sur 4. Alors je prends du moins 1 sur 4 fois هادو déjà شفناهم x moins z fois x moins z bar. شنو كتساوي هادي x carré moins 2 fois la partie réelle de z fois x plus le module de z au carré. دابا ملي وصلنا لهاد ليطاب لقينا لا ديكومبوزيسيون اون اليمون سامبل. اول حاجه كنشوفوها واش عندي لا فورم u prime sur u et la primitive ديالها هي ln de u. شنو هي لا ديريفي دو x carré moins racine de 2 fois x plus 1 هي 2x moins la racine de 2. لكن الفوق ما عنديش 2x moins la racine de 2 ولكن رد البال على بعض المرات تقدر تكون عندي مضروبة في ان غيال وهنايا يعني الفكرة هنايا أنني نضرب ونقسم. لذلك هنا باش نشوف باش نتأكد بلي هادي u بريم على u ولا لا غادي نحاولو نبينو 2x يعني غادي نضربو في لا راسين دو 2 ونقسمو عليها فغتبقى عندي هنايا 2x moins 2 fois la racine de 2. دابا يمكن ليا نتأكد normalement la dérivée de x carré moins la racine de 2 fois x plus 1 هي 2x moins la racine de 2 ولكن هنا عندي 2x moins 2 fois la racine de 2 دونك هادي ماشي u prime على u. في هاد الحالة شنو غادي ندير غادي نفرقو البسط على المقام. نورمالمون قلنا لا ديريفي خصها تكون 2x moins la racine de 2 وهنا عندي moins 2 fois la racine de 2. إذا هاد moins 2 fois la racine de 2 غادي نفرقها moins la racine de 2 moins la racine de 2. alors غتبقى عندي moins 1 sur 4 fois la racine de 2 fois 2x moins la racine de 2 sur x carré moins la racine de 2 fois x plus 1 moins la racine de 2 sur x carré moins la racine de 2 fois x plus 1 plus منساوش هنا راه هاديك واحد لا راسين دو 2 خرجناها برا دونك حتى هنايا غادي نحاولو اننا نضربو ونقسمو في لا راسين دو 2 راه لا ميم ايدي نورمالمون فاش غادي نشوفو نفس الفكره غادي نعاودوها حتى هنايا ما عندناش او بريم على او وبالتالي غادي خصنا نفرقو نخرجو واحد الموا برا بحال هكا ثم غتبقى عندي 2x moins ولا plus la racine de 2 plus la racine de 2 يعني 2x plus racine de 2 sur x carré plus la racine de 2 fois x plus 1 plus racine de 2 sur x carré plus racine de 2 fois x plus 1. alors قلنا هاد جوج هادو معروفين لي بريميتيف ديالهم بقاو لينا هادو راه مكتوبين في لا فورم 1 sur 1 polynôme de degré 2 dont le discriminant delta est inférieur strictement 0. وهنايا لا ميثود راه معروفة أول حاجة غيخرج لنا لا طونجونت والطريقة يعني راه معروفة شنو كنديرو سواء تكون حافظ مباشرة شنو هي لا بريميتيف ديال واحد على اكس كاري بلس بي اكس بلس افيك دلتا انفيريور ا زيرو اولا طبق الطريقة كاينة اون ميثود اللي كنديروها باش نبينو لا فورم u بريم سور 1 بلس u كاري. انا ما غاديش نكملو الحساب لانه ماشي هذا هو الموضوع ديالنا ولكن راه تقريبا سالينا.